ايش جنان مالكم؟ بيقول لك راس راس حبيبي. الشيخ. كيف حالك؟ الحمد لله. عرفنا اسمك؟ عبد الكريم الشامي. عبد الكريم الشامي. اخ عبد الكريم، معنا الولد هذا، تعال، حصلته بالشارع، قال لك انه الراس راسي راس حديدي. أنا بالراس الحديدي. ايش انت؟ أبو الراس الحديدي. كيف ابو الراس الحديد وذا راس طبيعي؟ قال راسي راس حديدي وجاب معه شاكوش، تمام، مطرقه. ايوه. قال نحن ندق براسه. لا، مستحيل. ها؟ مستحيل. والله اني كلمك جد والله. لا لا، حتى لو هو جد. ها؟ لا، حتى ليش؟ حتى لو هو جد. ليش؟ صلي على النبي، الشعر نفس الشعر والجلد نفس الجلد، اقوم ادق براسه جنان. يعني ايش بيصلحوا لك بالبيت؟ بيخلفوني بحجارة، بصناطل، بحديد. مستحيل. نجرب. جرب انت، انا ما اجرب شيء. كيف؟ ما اجربش انا. تعال هنا، تعال عشان نمسكه باليمين، تعال. يعني انا بالنسبه لي ان انا ادق، لا. ادقه ولا لا؟ لا لا لا، الراس طبيعي، خاف الله، اسكت اسكت اسكت، لو حاجه حديده ولا شيء. ايش صلح ولا ايش؟ ها، أخفع. اخفع، قال بيقول لك اخفع. لا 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 لا، ياي يا مغفل يا مجنون، هذا شاكوش حديده، هات تشوريه. لحظه لحظه، قد اذا بدق الان مستعد، قد بيقول لك راسي راس حديدي. هذا حديد حديد عي. عادي. لا. لا لا. خلاص نجرب عندك انت، نجرب بالبلاد. لا، انا لا تجربش عندي، ايش دخلني انا؟ راسك اكبر من راسك. من أين جيت يا جني؟ من اين؟ نجرب راسك حبه حبه بس. لا لا، انا والله لا الطاير على طول بينزل له هناك للارض، والله حينزل على طول ساعته. دقه واحده بس. بينزل، والله انه بينزل. ايه مالك محمد؟ ايش فيك؟ ما ذاك الجنان حقك، والله من صدقك. هذا بيقول لك الولد. محمد، ايش جنان مالكم؟ بيقول لك راسي راس حديدي. شكلك يا راسي راس حديدي اقول لك. اسكت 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 اسكت. باقي انت. لا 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 لا، لا هي. باقي انت. محمد، ايه جنان. ايش؟ زيد حبة. خلي يقول زيد حبه. ما لا. حصلت على جائزة مالية مقدمة من مؤسسة المريسي للتجارة والاستيراد، سمعونا أقوى تحية له.